السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم البنات جيت ن partager معكم طون اللي طون معلب، فهو كيجي زوين بدون اضافات، بلا حتى حاجه، بلا مواد حافظه، بلا حتى حاجه. كتصايبوا في الدار ديالكم على ايديكم وعارفين اشنو صايبتوا. فخليكم مع المقادير والطريقة ديال التحضير. اول حاجة البنات، كناخذوا السمك ديال الطون اللي كنكونوا déjà محيدين ليه الشوك ديالو، محيدين ليه الجلده، كنحيدوا ليه هذاك اللحم اللي كيكون فيه كحل بزاف هكذا، وكنحيدوا ليه الجلدة بحال هكا كيف كتشوفوا. المهم كنقيوه مزيان مزيان، عاد هذيك الساعات كنبداو نقطعوه هكذا des tranches بحال هكا، ما يكونوش غلاض، ما يكونوش رقاق، باش منين نديروهم في الكسكاس كيطيبوا لينا دغيا. صافي، هنا البنات كيف كتشوفوا كنقطعوا بحال هكا des tranches كما كتشوفوا. انا déjà هاد الطون هذا راني déjà كنت دايرة في congélateur وجبدتو، هذاك الشيء اش كيبان لكم بحال هكذا. هنايا البنات في الطنجره ديال الكسكاس غادي ندير الماء، غادي ندير وريقات ديال سيدنا موسى وغادي ندير الطون ديالي. من بعد ما الماء كيبدا يغلي كنحط الكسكاس وكنحط فيه الطون بحال هكا مستف، كندير الملحة مزيان كيف كتشوفوا بحال هكا، كنغطي عليه. ملي كيبداه الطياب ولا ملي كتشوفوه بدا بحال هكذا كيطيب بحال هاد الشكل هذا، كنجيو كنحركوه لانه كيلصق في هذاك التحت. ملي كيلصق كيولي يدير لكم بحال الا كيميه، كيولي تبان لكم بحال الكشكوشه خارجه من الكسكاس. هذاك الشيء علاش ضروري تحركوه بحال هكذا باش كتفاداو هذاك الكشكوشه اللي كتخرج. وصافي، وكيطيب على خاطرو، كتعاودوا تغطيو عليه وتخليوه حتى كيطيب مزيان تقريبا واحد 20 دقيقة وكنحيدوه. المهم كل واحد على حساب البوطه ديالو وداكشي. المهم ملي كتشوفوه طاب مزيان كتحيدوه وكديروه في واحد البلاطو اللي كيكون مفرش فيه الورق ديال الطبخ من الاحسن، باش كينشف هذاك الماء اللي كيكون فيه. صافي، هنايا كنبدا نستف بحال هكا، كنحيد من الكسكاس وكنستف. من طبيعة الحال البنات القراعي كيكونوا مغسولين مزيان معقمين. فانا هنا الطريقة اشنو درت، كنغسلوهم مزيان. انا غسلتهم صراحة في lave-vaisselle. تقدروا تغسلوهم بشوية تاع جافيل والصابون والماء وتشللوهم مزيان مزيان. من بعد كتدوزوهم في الخل، يعني كتشدوا القرعة كتكبوا فيها الخل وتسدوها وتبقاو تضربوها مزيان مزيان حتى هذاك الخل كيعقم لينا القرعة كاملة. من بعد هذاك القريعه نيت كنعاودو نرجعوها في القرعة اللي في القرعة الاخرى. صافي، وكنبقاو غاديين حتى كنعقموا هاد القريعات اللي عندنا كاملين غير بالخل بحال هكذا. هانتوما الطريقة غادي تشوفوها بحال هكا. فمن بعد ما هنايا ساليت هذيك la quantité اللي عندي كاملة ديال الطون فورتها، فكنحطها كيف كتشوفوا في هذاك البلاطو اللي مفرش بالورق ديال الطبخ، الورق النشاف من طبيعة الحال. صافي، كنخليوه حتى كيبرد تماما، ما كنديروش الطون في القراعي وهو سخون، لا. صافي، المهم الطريقة هانتوما كتشوفوها ديال التعقام كتكون بحال هكذا. ملي كنديروا الخل في القراعي كنسدوا القرعة وكنخلطوا مزيان مزيان بحال هكذا. فهاد الطريقة هذه احسن من هذيك الطريقة اللي كنبقاو كنغليو القراعي وهداك الشيء، راه بحال نفس الحاجة، غير هذه كتاخذ لينا وقت طويل وهذه كتكون سهلة شوية. صافي، هنا من بعد البنات ما برد ليا الطون، هنا كنحيد هذاك شوية ديال الخل اللي كيبقى ليا في القرعة، كنحيدو كنسقطرو مزيان في القريعه الاخرى. صافي، وكنجي هنا وكنبدا كنقي الطون. فهنا البنات انا راه déjà محيده منه الشوك ديالو كامل، ولكن واخا هكاك كنردو البال. صافي، هنا كيف كتشوفوا كندير هكا طريفات ماشي كبار ماشي صغار، كنعمر القرعة ديالتي مزيان. هنايا البنات كيف وريتكم في الاول ديال الفيديو، فهاد القراية هادو انا غنديرهم عاديين، غندير فيهم غير المليحه صافي وهي اللي غادي ندير. والقريعات اللي وريتكم في اول فيديو راني دايرة فيهم وريقه موسى، دايرة فيهم حبيبات ديال البزار، الحبيبات ديال القزبر اليابس، ودايره فيهم دريسات ديال الثومه اللي نقيتهم. صافي، هنا البنات كيف كتشوفوا، انا مبغيتش نحرق لكم المراحل، هذاك الشيء علاش بغيت نوريكم هاد القريعه كيفاش. المهم كنضغطوا شي شوية بايدينا، ماشي بزاف البنات، ماشي نعمرو عاوتاني ونضغطوا بزاف بزاف ما يلقاش الزيت كاع منين يدخل. لا، هنايا كنعمرو بحال هكذا. هاد البليصات هادو البنات اللي كيكونوا بحال هكذا كحلين، من الاحسن كنحيدوهم، لان كيكون المذاق ديالهم شي شوية زعيم، وكاين الناس اللي كيعجبهم هذاك المذاق ديال الحوت اللي كيكون مجهد. انا صراحة ما كيعجبنيش، داكشي علاش كنحيدهم. صافي، هنا من بعد ما كنعمروا القراعي ديالنا، فكنديروا الملحة وكنعمروهم كذلك بالزيت. الزيت البنات كنعمروهم حتى كيتغطى لينا الطون بالزيت. صافي، هنا البنات كناخذوا واحد ال papier بحال هكا، كنعمروه بالخل وكنمسحوا القراعي ديالنا من الجناب، كنعقموهم من الجناب وكنسدوهم مزيان مزيان، كنزيروهم مزيان. دابا غادي ندوزو l'étape الاخرى اللي هي كناخذوا واحد الطنجره وكنديروا فيها هاد القراعي ديالنا باش نعقموهم. كناخذوا الطنجره كنديروا فيها هكذا القراعي، كنعمروها بالماء وكنخوي فيها شوية ديال الخل من هذاك الخل اللي كنا غسلنا به دوك القريعات. صافي، وكنردها فوق النار، كنخلي حتى كتبدا تغلي. كيبدا يغلي هذا الماء هذا، كنحسب ليه 20 دقيقة حتى 25 دقيقة. من بعد ما كيبدا يغلي عادة كنحسب 20 حتى 25 دقيقة. والماء البنات نغطيو به القراعي مزيان كيف كتشوفوا بحال هكذا، كنغطيو القراعي مزيان باش كتعقم لينا القرعة كاملة، كتكون داخله وسط الماء. صافي، وصراحة هذه هي المرحلة اللي خاصها دار مزيان، هو المرحلة ديال التعقيم اللي فاش كتعقموا القراعي قبل ما ديروا الطون، وعاوتاني ملي كتعقموهم من مورا فاش كديروا الطون. هنايا البنات صافي راه داز الوقت كيف كتشوفوا، حيدت هذاك الماء من الطنجره، وهنا غادي نبدا نهز القراعي. ردوا البال راه كيكونوا سخانين بزاف. هنا كنهز القراعي وكنحطهم فوق من شي منديل ولا من، انا هنا درت غير ال papier. ما تخافوش حيت غادي يبدا يبان لكم بحال الا راه خرج الزيت ولا شي حاجة. لا، راه ما تخافوا والو، هذاك راه ما زيت ما والو. tant que كتسدوا القراعي مزيان في الاول فما تخافوا حتى حاجة. صافي، هنا البنات كيف كتشوفوا كنخليهم هنايا الليلة كاملة ولا حتى كيبردوا القراعي مزيان مزيان. صافي، كتستعملوها البنات في les salades ديالكم، كتستعملوه في بزاف تاع الحوايج. انا هنا راه دائما كنصايبو، وهو واحد الحاجة البنات عاوتاني منين تصايبوه ديروا فيه التاريخ باش تخليوه على الاقل شهرين عادة تبداو تكونسوميوه، لانه هو ما حدو كيقدام وهو كيولي بنين وكيولي حسن من ديال الزنقة. فكتخبيوه في شي بلاكار اللي كيكون مظلم ما وصلوش الشعا حتى كيتقاد وكيوجد على خاطرو. كما قلت لكم البنات، من بعد ما كتصايبوه كتحسبوا شهرين عادة تبداو تكونسوميه. هنا البنات بغيت نشارك معكم هاد القريعات هادو، درت فيهم تجربه باش نشوف واش غتصدق ليا ولا لا. علاش لا. هنايا البنات عقمت القراعي بنفس الطريقة اللي وريتكم، حطيت الطون، ولكن هنا ما عمرتش بالزيت، عمرت بالماء، الماء نيشان ديال الروبيني ما مغلي ما حتى حاجة، عمرتهم بالماء بحال هكذا، وخليت غير اش غادي نقول لكم، تقريبا زدت عمرت بالماء مزيان حتى لهنايا، وهذا الشيء اللي بقى غير هاد الشويه اللي بقى اللي عمرت بالزيت، بحال نقولوا عمرت بشي 4 المعالق كبار ديال الزيت ولا 5 المعالق كبار تاع الزيت، وداكشي اللي بقى كله ماء. صافي. وهنايا البنات راه باقي ما باقي زعما ما حليتهمش، خاصني حتى دوز شهرين عاد ديك الساعات نقدروا نحلوهم ونشوفوا كيفاش غادي يجي ونرد عليكم الخبار. كيف كتشوفوا البنات، انا يلاه درتهم هنا في شهر 12، 5 شهر 12، يعني دابا شهر 12 1 2 حتى 5 في شهر 2، من موراها نقدر ديك الساعات نبدا نقدر نحلو ونقول لكم اشنو كاين. صراحة هما باقي معقمين، باقي مزيانين، باقي كلشي فيهم مزيان بحال هذوك اللي عمروا بالزيت. وحاجه اخرى البنات، انا كيف شفتوني عمرت بالزيت الرومية، لانه شحال هادي كنت درتو ودرت عمرت بزيت العود، صراحة جاني مجهد. انا كاع داكشي اللي فيه داك المذاق مجهد ما كيعجبنيش، داكشي علاش وليت كنعمر غير بالزيت الرومية. هادشي اللي كاين البنات، نتمنى نكون بارطاجيت معكم كلشي، وبصحتكم وراحتكم.